المجلس السياسي الأعلى موقفه معروف ومحدد بأن اليمن سترد على أي قصف أمريكي بريطاني إسرائيلي كان من كان، وبالتالي ومصممون على ما بدأنا به، وهو منع السفن الإسرائيلية والسفن التي تحمل البضائع والأسلحة لإسرائيل. هذا هو موقف ديني قومي إسلامي إنساني. هذا هو موقفنا وسيظل حتى تتوقف الحرب في غزة وتفتح جميع المنافذ لدخول الغذاء والدواء للإخوة الفلسطينيين. لم تحقق أهدافها، فقد قصفوا أماكن خالية كانت سابقا مواقع، لكن تم تبديلها، وبالتالي فلن يحقق العدوان الأمريكي البريطاني أي هدف من أهدافه التي يتطلع إلى تحقيقها. بالنسبة لبعض الضربات، طبعا تعمدت القوات الأمريكية والبريطانية ضرب أعيان مدنية. طبعا هناك خسائر مادية، لكن بشرية حتى الآن لا يوجد. وبالنسبة للخسائر البشرية قد تم الإعلان عنها في سقوط أو ارتقاء بعض الشهداء في بعض المواقع.